أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللہ نہایت مہربان بار بار رحم کرنے والے کے نام سے کہہ دو میں انسانوں کے رب کی پناہ میں آیا، انسانوں کے بادشاہ کی پناہ میں آیا، تمام انسانوں کے معبود کی پناہ میں آیا، وسوسہ ڈال کر چھپ جانے والے خناس کے شر سے بچنے کے لیے میں نے اللہ کا سہارا حاصل کر لیا، جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، پھر وہ جناتوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے، ان کے شر سے بچنے کے لیے میں اللہ کی پناہ میں آیا۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وبالقسط قائمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده وحروفه. اللهم اجعلنا لأوامره ونواهيه خاضعين. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء، ولأسقامنا دواء، ولأبصارنا جلاء. اللهم هب لنا رعاية حقه وحفظ آياته وعملا بمحكمه وإيمانا بمتشابه وهدى في تدبره وتفكرا في أمثاله. اللهم اجعلنا ممن يعتصم بحبله ولا يلتمس الهدى من غيره. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا أبواب فضلك، ويسر علينا خزائن علمك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك، وحب من ينفعنا حبه عندك. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا، واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم وإنك لا تخلف الميعاد، وقد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، فهذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد مظهر لطفه ونور عرشه وزينة فرشه ومهبط وحيه، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.